معلم. طيارة لا طيارة شوية عليك، تستاهل طيارة لا طيارة شوية عليك، تدري انت يا عالي ماني وخلص كلامي، تدري انت يا عالي ماني وخلص كلامي، واللي خلاك ما يبان شنو يقول. الحفل ديال اليوم كان زوين بزاف. كنت زعما موحش نغني للجمهور المغربي وموحش نغني في بلادي. منين لقيت الجمهور بزاف و sold out، التذاكر كلهم مبيوعين الحمد لله. هذه حاجة زعما كتشرفني بزاف انه sold out في بلادي، حاجة زوينة بزاف. اللي اثروا فيا في الحفل اليوم هو اسامة. يعني قال في حقي كلمة زوينة في التلفزيون في ميديا ان تي في، واليوم عرضت عليه باش يجي وجا وشرفني، وغادي تشوفوا ان شاء الله la vidéo في انترنت، غادي نبوستيها في فيسبوك. الحضور الجماهيري، الناس اللي حضرت الحفل اللي كتاكد النجاح ديالو، الحمد لله الناس تجاوبوا مع سعد وغنوا مع الاغاني ديالو، فرحوا معاه، نشطوا معاه، وتنظن بان سعد ماشي غير تيغني ولكن تيدير le show، يعني كاين مع des danseurs، des musiciens في la scène، كاين دي جي، كاين بزاف ديال الحوايج تيكتشفوها الناس. والحفل كانوا فيه à part الغناء، كانوا فيه فقرات زعما انسانيه اللي عجبوا الناس واللي voilà. donc بالنسبة لي انا كمنظم الحفل، الحفل ديال سعد المجرد ناجح 100%.